رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا ولا يزال في المقدمة الخامسة من مقدمات بحث المشتق التي عقدناها لبيان المراد من الحال المذكور في عنوان بحثنا. فما هو المراد من كلمة الحال؟ قلنا كلمة الحال فيها ثلاثة احتمالات أو معاني. الأول هو حال التلبس والاتصاف، الثاني هو حال الجري والإسناد والنسبة، الثالث هو حال النطق. فقد يقال إن المراد من الحال في محل كلامنا بمعنى حال النطق. قلنا هذا ليس بصحيح كما بينا في الدرس السابق. ثم يقول الشيخ قدس سره لترتيب المطلب، يقول بالجملة لا بد أن ننظر إلى حال التلبس والاتصاف، وننظر إلى حال النسبة والجري والإخبار. طبعا قلنا احنا نستدل على مدعانا بدليل ومؤيد، ذكرنا الدليل في الدرس السابق. الآن هذا إجمال للكلام السابق. يقول ننظر إلى زمان التلبس من جهة وحال التلبس، وإلى حال الإسناد والجري من جهة أخرى. فإن تطابقا، أي تطابق حال الإسناد والجري مع حال التلبس والاتصاف، كانا متطابقين، إما في الزمان الماضي كقولنا كان زيد قائما أمس، فإن الاتصاف في يوم أمس، والنسبة والإسناد والإخبار أيضا بلحاظ أمس الماضي، فتطابق زمان النسبة مع زمان التلبس. في هذه الصورة يكون استعمال المشتق هو استعمال حقيقي ولا خلاف فيه بالإجماع. وهكذا لو تطابق في زمان الحال زيد ضارب الآن، بناء على دلالة كلمة الآن على أمرين. الأول أن التلبس حاصل الآن، والثاني أن الجري والنسبة الآن. يعني كلمة الآن تقوم ببيان شنو؟ أمرين. الأمر الأول أن زمان التلبس هو الحال الحاضر، وثانيا أن الإسناد والنسبة أيضا في الحال الحاضر، فيتطابق زمان الاتصاف والتلبس مع النسبة والجر. أيضا يكون الاستعمال استعمالا حقيقيا، كما في التطابق في الزمان الماضي كذلك في التطابق في الزمان الحاضر. وهكذا لو تطابقا في المستقبل
بأن كان التلبس سيحصل غدا، والجري والحمل والإسناد أيضا بلحاظ يوم غد، بأن أقول سيكون زيد ضاربا غدا، فكلمة غدا تدل على ماذا؟ كلمة غدا تدل على أن التلبس هو يوم غد، وكلمة سيكون تدل على أن الجر والنسبة أيضا بلحاظ يوم غد، فتطابق الجري مع التلبس. والخلاصة أنه إذا تطابق، أي تطابق التلبس، حال التلبس مع حال الجري والإسناد، هسه سواء تطابق في الزمان الماضي أو تطابق في الحاضر أو تطابق في المستقبل، سيكون الاستعمال حقيقيا بلا إشكال. أما إذا لم يتطابقا فهنا حالتان كما بينا سابقا. الحالة الأولى أن يكون التلبس بلحاظ المستقبل، ولكن الجري والنسبة بلحاظ الحاضر. يعني شنو؟ زيد سيتلبس بالضرب متى؟ غدا، لكن أنا الآن أقول زيد ضارب، فالنسبة والإسناد الآن، ولكن التلبس سيقع في المستقبل. وفي هكذا حالة يكون الاستعمال مجازيا بالإجماع ولا خلاف في ذلك. الحالة الثانية أو الصورة الثانية أن تكون المسألة بالعكس، أن يكون التلبس متى؟ في الزمان الماضي، والإسناد والحمل والنسبة بلحاظ الحاضر، كما لو كان زيدون ضاربا يوم أمس ومضى وانتهى، ولكنني اليوم أقول زيد ضارب. فهذا هو الذي وقع فيه النزاع والخلاف بين الأصوليين. فإن قلنا بالوضع لخصوص المتلبس فهذا الإطلاق سيكون مجازيا، لأن التلبس انقضى وانتهى. أما إذا قلنا بالوضع للأعم، الأعم من المتلبس وممن قضى عنه التلبس، سيكون الاستعمال حقيقيا. والنتيجة النهائية اللي نوصل لها الآن أننا لا نلحظ زمان النطق وحال النطق، وإنما نلحظ حال التلبس وحال الإسناد. فإن تطابقا معا في الماضي أو الحاضر أو المستقبل كان الاستعمال حقيقيا، وإن اختلفا فإن كان التلبس في المستقبل والإسناد في الحال فهذا استعمال مجازي إجماعا. أما إذا بالعكس التلبس في الماضي والإسناد الآن فهذا استعمال قد اختلف في كونه حقيقيا أو مجازيا. قال
وبالجملة لا ينبغي الإشكال في كون المشتق حقيقة. متى يكون حقيقة بلا إشكال؟ إذا تطابق التلبس والإسناد. فيما إذا جرى المشتق على الذات جرى، هنا كلمة جرى بلحاظ من يعني الجري والإسناد. فيما إذا جرى المشتق على الذات وكان جريه وحمله على الذات بلحاظ حال التلبس، أي تطابق حال الجري والإسناد مع حال الإسناد. هسه متى تطابق؟ في الماضي، في الحال، في المستقبل لا يهم، كان استعمالا حقيقيا بلا إشكال. لا ينبغي الإشكال في كون المشتق حقيقة فيما إذا جرى على الذات بلحاظ حال التلبس، ولو كان، أي الواو وصلية، ولو كان الجري والحمل مع التلبس تطابقهما ولو كان في المضي، كقولنا كان زيد ضاربا أمس، أو الاستقبال سيكون زيد ضاربا غدا، أو في الحال زيد ضارب الآن. إذا حصل التطابق فالاستعمال حقيقي لا إشكال في ذلك. زين، إذن أين وقع الاختلاف والنزاع؟ أين وقع الاختلاف والنزاع؟ فيما لو لم يتطابقا، بمعنى أن التلبس في الزمان الماضي والإسناد متى؟ في الزمان الحاضر. وإنما الخلاف الواقع بين الأصوليين، الخلاف في أي شيء؟ افتح قوس، في كون المشتق، هذا بيان للخلاف، في كون المشتق حقيقة في خصوصه، خصوص من؟ يعني خصوص المتلبس بالوصف، أو هو حقيقة فيما يعم المتلبس وغير المتلبس، سد القوس. هذا هو الاختلاف، أنه حقيقة في المتلبس فقط أو حقيقة في الأعم. هذا الاختلاف أين حصل؟ وإنما الخلاف حاصل فيما ما إذا جرى، هاي خبر علم ما إذا جرى، خبر لقوله وإنما الخلاف. وإنما الخلاف الذي بيناه ما إذا جرى المشتق عليها، يعني على الذات، بعد ما انقضى عنه التلبس. يعني التلبس متى حصل؟ في الماضي، والآن نريد الجري والحمل، فالجري والحمل الآن والتلبس في الزمان الماضي. هذا هو الذي وقع فيه الخلاف، ما إذا جرى المشتق على الذات في الحال، يعني حال النطق والتكلم. الآن حصل الجري والحمل والإسناد بعدما انقضى عنه التلبس، أي أن التلبس كان في الزمان الماضي، حينئذ وقع الخلاف. فإن قلنا موضوع له بخصوصه، يعني خصوص التلبس، كان الإطلاق مجازيا، وإن قلنا موضوع للأعم كان الإطلاق حقيقيا. طبعا بعد الفراغ عن كون حمل المشتق على الذات، بعد الفراغ عن كون حمل المشتق على الذات مجازا بلا خلاف، في حالة، في حالة عدم التطابق، لكن التلبس في المستقبل. فيما إذا جرى المشتق عليها، يعني على الذات فعلا، يعني الآن
الجري والنسبة الآن، ولكن شنو؟ بلحاظ التلبس في الاستقبال، فهذا مجاز إجماعا. يعني عندنا كم صورة صارت لحد في الحقيقة؟ 3 صور. الصورة الأولى التطابق بين زمان الجري وزمان التلبس، حال الجري وحال التلبس، هذا استعمال حقيقي بلا إشكال. الحالة الثانية أن يختلف زمان التلبس مع حال الجري، فالتلبس في الماضي والجري الآن، وهذا هو الذي اختلف فيه. الحالة الثالثة أن يختلف ولكن التلبس يكون في المستقبل، هذا مجاز بلا إشكال. ويؤيد ذلك. الآن رجوع إلى أصل المطلب. قلنا أن المراد من الحال هو زمان التلبس والاتصاف والجري والإسناد، وليس المراد هو حال النطق والتكلم. وقلنا نقيم على هذا المدعى دليلا ومؤيدا. أما الدليل فانتهينا منه. أما المؤيد لكون المشتق أو كلمة الحال في محل بحثنا ليست بمعنى حال النطق. المؤيد هو أن النحاة اتفقوا وأجمعوا على أن الأسماء لا يكون الزمان دخيلا في معناها، ولذلك عرفوا الاسم بأنه كلمة تدل على معنى غير مقترن بزمان. فهم متفقون على أن الزمان سواء كان ماضيا أو حاضرا أو مستقبلا ليس دخيلا في معنى الاسم أصلا. إذا كان الأمر كذلك نشكل قياسا من الشكل الأول، فنقول المشتقات كاسم الفاعل واسم المفعول هي من مصاديق الاسم، هي أسماء. والاسم طبعا هاي الصغرى، جسنا الآن الكبرى. والاسم لا يكون الزمان دخيلا فيه أو لا يكون دالا على الزمان بالإجماع. النتيجة المشتقات كاسم الفاعل واسم المفعول لا تكون دالة على الزمان. لماذا لا تكون دالة على الزمان؟ لأنها أسماء، والأسماء قد اتفقوا على عدم دلالتها على الزمان. ولذلك نقول لو كان المراد من الحال هو حال النطق سيلزم من ذلك أن يكون المشتق دالا على زمان الحال، وهذا مخالف لإجماعهم على كون الاسم ليس دالا على الزمان، لا الزمان الحاضر ولا الماضي ولا المستقبل. هذا
جعلناه كمؤيد. طبعا لماذا جعله المصنف قدس سره مؤيدا ولم يجعله دليلا؟ الجواب واضح جدا، أن إجماعهم حجة أو ليس بحجة؟ ليس بحجة كما قلنا مرارا، ولذلك يعتبر مؤيدا. قال ويؤيد ذلك، يعني شنو ذلك؟ أي أن المراد من الحال ليس هو حال النطق، وإنما حال الإسناد والتلبس معا. ويؤيد ذلك اتفاق أهل العربية على عدم دلالة الاسم على الزمان. الاسم لا يدل على الزمان إجماعا. ومنه، يعني شنو منه؟ ومن الأسماء أو من الاسم الصفات الجارية على الذوات، يعني الأسماء المشتقة كاسم الفاعل واسم المفعول. وحينئذ قلنا نشكل قياس، هذه الصفات الجارية على الذوات هي أسماء، والأسماء لا تدل على الزمان، فهذه الصفات لا تدل على الزمان. إن قلت قال النحاة اسم الفاعل واسم المفعول لكي يكون عاملا وجاريا مجرى الفعل لا بد أن يكون اسم الفاعل أو اسم المفعول دالا على زمان الحال أو على زمان الاستقبال. كما تقول زيد ضارب عمرا، فعمرا صار مفعول به لاسم الفاعل، لكن كن نضيف لها زيد ضارب عمرا الآن أو شنو أو غدا. فلكي يكون اسم الفاعل عاملا ومؤثرا لا بد أن يكون دالا على زمان الحال أو الاستقبال. حينئذ نتساءل ألا يقع التنافي بين قولهم واشتراطهم في عمل اسم الفاعل أن يكون دالا على الحال أو الاستقبال وبين الإجماع الذي ذكرناه قبل قليل، وهو أن الاسم لا يدل على الزمان؟ فمن جهة أجمعوا على أن الاسم لا دلالة فيه على الزمان، والآن ماذا يقولون؟ أنه نشترط في اسم الفاعل واسم المفعول الدلالة على الزمان الحاضر أو المستقبل. أليس هذا تنافيا وتناقضا واضحا؟ الجواب كلا، لا يوجد أي تناف وأي تناقض في المقام. لماذا؟ وذلك لأن قولنا المراد من قولنا أجمعوا على عدم دخالة الزمان في معنى الاسم. مقصودنا عدم دلالة الاسم على الزمان بالدلالة الوضعية من حق اللفظ وبدون قرينة. اللفظ بما هو لفظ، الاسم بما هو لفظ، من حق اللفظ بدون قرينة لا يدل على الزمان، وهذا لا يتنافى مع دلالته على الزمان ولكن بالقرينة. فحينما نشترط
دلالة اسم الفاعل أو اسم المفعول على الزمان الحاضر أو المستقبل. فهنا شنو قصدنا؟ بقرينة أم بدون قرينة؟ بقرينة، بطريقة تعدد الدال والمدلول، كما لو قلنا الآن أو قلنا غدا. زيد ضارب عمرا الآن، أو زيد ضارب عمرا غدا، فتوجد قرينة على زمان الحال وقرينة على زمان الاستقبال. وما ذكرناه من الإجماع يتعلق بمن؟ بحق اللفظ بدون قرينة، فلا تنافي بين الدعويين. قال ولا ينافيه، الهاء من ترجع؟ اتفاق أهل العربية على عدم دلالة الاسم على الزمان، ومنه الصفات الجارية على الذات كاسم الفاعل واسم المفعول. هذا لا ينافيه اشتراط العمل في بعضها، يعني في بعض الأسماء والصفات الجارية على الذوات كاسم الفاعل واسم المفعول. اشتراط العمل في بعضها، ماذا اشترطوا؟ بكونه، الهاء من ترجع؟ ذلك البعض، بكون ذلك البعض، ماذا نشترط؟ بكون ذلك البعض بمعنى الحال أو الاستقبال. لكي يكون اسم الفاعل واسم المفعول عاملا لا بد أن يكون بمعنى الحال أو الاستقبال. زين، توجد منافاة أو لا توجد منافاة؟ لا توجد منافاة. لماذا؟ ضرورته. هذا تعليل لعدم المنافاة. ضرورته أن المراد في اشتراط العمل في بعضها بكونه بمعنى الحال أو الاستقبال، المراد منه ماذا؟ الدلالة على أحدهما. شنو يعني أحدهما؟ الحال أو الاستقبال بقرينة، بقرينة كقولها الآن أو غدا. بينما أنت بعد كمل، بينما دعوى اتفاقهم أن الاسم لا يدل على الزمان يعني حاق اللفظ، ونفس الكلمة يعني بلا قرينة، فلا تنافي بين دعوين. كيف لا؟ والشاهد، الشاهد على عدم المنافاة وأن مرادهم من دلالة اسم الفاعل واسم المفعول على الحال أو الاستقبال إنما يكون بالقرينة. الشاهد على ذلك هو اتفاقهم على كون استعمال المشتق وقصد التلبس في المستقبل. هذا قلنا اتفقوا على كونه مجازا. فلو كان اسم الفاعل واسم المفعول دالا بنفسه وبدون قرينة على زمان الحال أو زمان الاستقبال لكان استعماله في الاستقبال استعمالا حقيقيا، بينما هم أجمعوا على كونه مجازيا. إجماعهم على كونه مجازيا دليل على أنه لا يدل على الحال أو الاستقبال بنفسه، وإنما يدل على الحال أو الاستقبال بالقرينة. لذلك يقول كيف لا، يعني كيف لا تكون دلالة اسم الفاعل واسم المفعول على الحال والاستقبال بالقرينة؟ كيف لا تكون هي دلالة بالقرينة وقد اتفقوا على كون المشتق مجازا في الاستقبال؟ ولو كان دالا على الزمان بدون قرينة لكان استعماله في الاستقبال شنو؟ لو كان اللفظ بنفسه يدل على الزمان فدلالته على زمان المستقبل ستكون دلالة
حقيقية ولما اختلفوا ولما أجمعوا على كونه مجازا، فإجماعهم على المجازية دليل على أن الدلالة على الزمان ليست من حق اللفظ، وإنما تحتاج إلى قرينة. لا يقال. إذن تبين لحد الآن أن المراد من الحال، ما هو المراد من الحال؟ أنه زمان أو حال التلبس وحال الإسناد والجري كما بينا. ولكن قد يقال بأن المراد من الحال هو زمان النطق والتكلم. الآن نرجع لأصل المطلب. القول الأول اللي ذكرناه قلنا سيستدل بدليلين سيأتيان، الآن يتعرض لهم المصنف. قد يقال بأن المراد من الحال ليس هو حال التلبس ولا حال الجري والإسناد، وإنما المراد من الحال هو حال النطق وزمان النطق، وهو الزمان الحاضر. واستدلوا على ذلك بدليلين. الدليل الأول أن كلمة الحال إذا أطلقت بدون قيد فهي ظاهرة في إرادة زمان الحال والحاضر. حينما نطلق كلمة الحال بدون أي قيد أو أي قرينة، فماذا يفهم من كلمة الحال؟ أنه زمان الحال يعني الحاضر، فهي ظاهرة في زمان الحال والحاضر. هذا الدليل الأول. الدليل الثاني أن المشتق إذا أطلق فالظاهر منه هو تلبس الذات بالوصف في الحال، في الزمان الحالي. حينما نقول زيد ضارب، زيد قائم، فهنا كلمة ضارب وقائم تدل على أن تلبس زيد بالقيام والضرب متى؟ الآن في الزمان الحاضر. أما غيره فيحتاج إلى بيان زائد. إذن الدليل الأول هو أن نفس كلمة الحال هي ظاهرة في إرادة زمان الحال أي زمان الحاضر. الدليل الثاني أن نفس المشتقات كاسم الفاعل واسم المفعول هي ظاهرة في إرادة التلبس في الحال يعني في الزمان الحاضر. لماذا المشتق في الدليل الثاني لماذا المشتق ظاهر في إرادة زمان الحال والحاضر؟ الجواب إما بدعوى الانصراف، تقول كلمة المشتق إذا أطلقت تنصرف إلى حصول التلبس في زمان الحال، والمبرر للانصراف هو كثرة الاستعمال، فكثرة الاستعمال في الزمان الحاضر تؤدي إلى انصراف لفظ المشتق إلى زمان الحال فيكون ظاهرا في زمان الحال. وإما هاي الدعوة الثانية، وإما لا مو بالانصراف،
وإما بالإطلاق وقرينة الحكمة، بأن نقول لو كان المتكلم يريد الزمان الماضي أو يريد المستقبل فهذا يحتاج إلى بيان وقيد زائد، كأن يقول شنو؟ زيد ضارب أمس أو زيد ضارب غدا، فيحتاج إلى بيان زائد وقيد زائد. فإذا لم يذكر بيانا وقيدا زائدا وإنما قال زيد ضارب ولم يقل أمس ولا شنو ولا غدا، يعني لم يأتي بقرينة. إذا لم يأتي بقرينة فما هو مقتضى الإطلاق وقرينة الحكمة؟ ماذا نقول؟ لو كان يريد القيد لذكره، بما أنه لم يذكره فهو لا يريده. إذن هو لا يريد الماضي ولا يريد المستقبل. إذن هو ماذا يريد؟ إذن يريد زمان الحال، وزمان الحال لا يحتاج إلى قرينة زائدة. إذن الظاهر من المشتق هو إرادة الزمان الحاضر، إما بسبب الانصراف لكثرة الاستعمال وإما بسبب الإطلاق وقرينة الحكمة. هذا هو الدليل الثاني. قال لا يقال يمكن أن يكون المراد بالحال في العنوان، في عنوان بحثنا المراد من الحال هو شنو؟ زمانه، أن يكون المراد بالحال زمان الحال، يعني يا زمان، زمان التكلم، زمان النطق، زمان الحاضر. قد يقال بذلك ويستدل عليه بدليلين. الدليل الأول كما هو، يعني شنو هو؟ كون المراد هو زمان الحال، كون المراد هو زمان الحال والحاضر، كما هو الظاهر منه. من الظاهر؟ من كلمة الحال. الظاهر من الحال هو الزمان الحال. الظاهر من الحال ماذا يظهر من الحال؟ زمان الحال، يعني الزمان الحاضر. بلي؟ لا، الدليل الثاني هذا. الآن كلامنا الدليل الأول. دليلنا الأول هاي دعوة الانصراف والإطلاق كلها للدليل الثاني. هذا الدليل الأول كما هو، يعني أن المراد هو زمان الحال والحاضر، الظاهر من كلمة الحال أو من لفظ الحال عند إطلاقه. فإذا أطلقنا اللفظ ولفظ الحال إذا أطلقناه فهو يدل على ماذا؟ على زمان الحال، يعني على زمان الحاضر. هذا الدليل الأول. الدليل الثاني والدعية أنه الزمان الحال يعني الزمان الحاضر، والدعية أن الزمان الحال هو الظاهر في المشتقات، يعني الظاهر في المشتق ما هو زمان الحال. طبعا خير واضح عندك الفرق بين الدليل الثاني والدليل الأول. الدليل الأول يقول الظاهر من نفس كلمة الحال هو الحال، الزمان الحال. الدليل الثاني يقول لا، الظاهر في المشتقات أن المراد يا زمان هو زمان الحال. كيف صار ظاهرا؟ يقول إما لدعوى الانسباق من الإطلاق، أي دعوى الانصراف لكثرة الاستعمال، حينما يطلق اللفظ ينصرف الذهن إلى زمان الحال، أو بمعونة قرينة الحكمة،
يقول إذا أطلق اللفظ بدون قيد على الماضي أو المستقبل فبقرينة الحكمة نحمله على الزمان الحالي. لماذا؟ لأن إرادة الماضي أو المستقبل تحتاج إلى بيان زائد، فإذا كان لا يوجد بيان زائد فمقتضى مقدمات الحكمة أن المراد هو الزمان الحاضر. لأننا نقول لا يقال كذلك، لأننا نقول هذا الجواب. الجواب أن الصحيح هو أن المراد من الحال هو حال التلبس والجري والإسناد وليس حال النطق. أما الدليلان اللذان ذكرا فكلاهما باطل. أما الدليل الأول اللي هو شنو الدليل الأول؟ أن كلمة الحال ظاهرة في إرادة زمان الحال، نقول نسلم بذلك، نسلم بأن كلمة الحال دالة على زمان الحال، ولكن هذا مجرد ظهور. كلمة الحال ظاهرة في الزمان الحال، هذا مجرد ظهور، والظهور لا يقوى أمام الدليل على كونه، يعني كون المشتق ليس دالا على الزمان. لأننا قلنا في بيان المؤيد أنه قد أجمعوا واتفقوا وأنه من الأمور الضرورية عدم دخالة الزمان في الاسم. فظهور الحال، كلمة الحال اللي هي اسم من الأسماء، ظهورها في إرادة الزمان الحاضر، هذا خلاف قولنا أن الاسم لا يدل على الزمان بالإجماع. صار واضح؟ أعيد هاي النقطة. كلمة الحال هم ايش قالوا؟ كلمة الحال ظاهرة في زمان الحال، يعني تدل على زمان الحال بالظهور. زين كلمة الحال اسم لو مو اسم؟ هو اسم. الاسم يدل على الزمان أو لا يدل على الزمان؟ بينا أنه بالإجماع لا يدل على الزمان، فكيف يكون كلمة الحال ظاهرة في الزمان في زمان الحال؟ هذا لا ينسجم مع ما قلنا سابقا، فهذا الظهور لا نلتزم به. هذا رد للدليل الأول. أما الدليل الثاني اللي هو شنو الدليل الثاني؟ ظهور المشتق في ماذا؟ في إرادة الزمان الحاضر، إما بالانصراف وإما شنو؟ بقرينة الحكمة. الجواب هذا خروج عن محل كلامنا، لأن محل كلامنا والاختلاف الواقع في المسألة هو في أصل الوضع، أن المشتق هل هو موضوع لخصوص من ما تلبس بالوصف أو ما يعم ذلك. فكلامنا في الدلالة الوضعية للمشتق، وهل هو موضوع لهذا أو موضوع لذاك. بينما ما ذكر في الدليل الثاني راجع إلى الإطلاق وقرينة الحكمة. بعبارة أخرى بحثنا عن الانسباق الوضعي من المشتق والتبادر الحاقي من المشتق، وليس بحثنا عن المراد من المشتق مع القرينة وهي قرينة الحكمة. فهذا بحث عن المراد وليس بحث عن الواقع.
وهو مع القرينة وليس عن حق اللفظ كما هو محل كلامنا. قال لأننا نقول، هذا جواب لهذا القول السابق. طبعا المصنف قدس سره يجيب عن الدليل الثاني ويسكت عن الدليل الأول. يقول هذا الانسباق، يا انسباق زمان الحال من المشتق، إما من الإطلاق يعني الانصراف، وإما من قرينة الحكمة، أن هذا الانسباق من الإطلاق أو بمعونة قرينة الحكمة، وإن كان مما لا ينكر نحن نسلم به، إلا أنهم في هذا العنوان يعني الحال في بحث المشتق بصدد تعيين ما وضع له المشتق. يعني شنو؟ يعني الدلالة الوضعية، أي دلالة حق اللفظ، لا تعيين ما يراد من المشتق، لكن شنو؟ بالقرينة. نحن لا نتكلم الآن عن ماذا؟ عن القرينة، لا، من حق اللفظ، هل لفظ المشتق موضوع لكذا أو كذا، بينما الدليل الثاني يرجع علما إلى قرينة الحكمة والانصراف وغير ذلك، وهذا أمر آخر غير ما نتكلم عنه. هذا رد علما على الدليل الثاني. أما الدليل الأول فذكرنا رده، اللي هو شنو الرد مال؟ أن هذا لا يتنافى مع ما قلنا سابقا. الظهور هذا لا يلتزم به، لأنه خلاف الضرورة القائلة بأن الأسماء لا تدل على الزمان. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.